في كل ليلة أعود أدراجي إليها، أتراه قفل الذي أحل بيني وبين لؤلؤة التي تفتح ثغرها باسمة لعشرات الأطفال؟ نظرات الأمل تعتليني أن أكون من روادها، هو حلم طفولتي في عالم المخملي. اتركوني ألعب، أتشاق بعفوية، أسابق لحظاتي، أتوسد طرقات الفرح، علها تمحو غباشا تسلل إلى قلبي. أنا كنت كل يوم أقف عند اللؤلؤة وصاحب اللؤلؤة مرأني وخلاني ألعب وانبسط بالألعاب. وسيمر شريط الأيام حاملا سجل الذكريات، ولكن حينها لن أشتاق للحظات فقط، بل سأشتاق لنفسي أيضا. أنا حابب أكون بسلام، أكون لي مستقبل